المهم بقى يا صاحبي والله هجوزك والدنيا هتبقى حلوه وتمام. بقول لك يا صاحبي، بقول لك عامل ايه؟ الحمد لله كله تمام. تمام تعالى بس ان هو بس نتكلم كده على رواقه، عشان ايه الموضوع ده؟ احنا المفروض نخش الباب من بابه. ايوه احنا عايزين اصلا نخش الباب من بابه. ماله ده؟ هو اخويا بس مكسوف شويه. البيت، البيت. انا هجيب لك كل حاجه يا حبيبي، انا هجهزك واجيب لك البيت من بابه. هو ماله عامل ايه كده محروق؟ مالك ايه؟ انا هقول لك اهو بقى، ده اخويا تمام، عايزين له عروسه كده بنت حلال شكلها. شكلي انت ايه يا عم؟ كلام انت بتقول ايه يا عم؟ في ايه؟ ايه الكلام اللي انت شكلك ابن حلال كده، عايزين له عروسه. اخويا غلبان والله، عايزين له عروسه بنت حلال شكلك، هتكون من عندكم العيله، اختك مش عارف ايه معرفه. فين بس انت بتقول ايه يا صاحبي؟ انا بغلط؟ احنا دلوقتي بنخش الباب من بابه، بس احنا واقفين في البيت. هجيب لك البيت. البيت من بابه. البيت من بابه. هنخش البيت من بابه. البيت من بابه. طب ايه يا عم تفكر على يا عم؟ هقول لك انا بس على حاجه واحد، الله اسمعني. تعالوني ولا ايه؟ في ايه يا جدعان؟ يا عم نشتغلك ليه يا عم؟ اخويا والله مكسوف، مفيش واحد عايز تقبله. عمال اصلا عامل ليه كده؟ هو كده، هو طبيعي، هو الدنيا جايه عليه شويه. عارف ده؟ عارف ده؟ ده كان عنده مزرعه كتاكيت كبيره. يا عم انت بتتكلم ده ساسو شهران. بس بعد ما خسرت وفلوسه كلها ضاعت في السوق، بقى كده زي ما انت شايف. عايزين له عروسه بنت حلال شكلك كده يا عم. طب مش اتكلم انت بعيد يا عم، في ايه يعني؟ طب ايه بقى، ما عندكش عروسه بنت حلال؟ لا يا عم مفيش، فكر الله انت ترى. طب يا عم طالما مفيش، واقف تتكلم معانا من البدايه ليه؟ طالما مفيش يا عم ايدك خالي يا عم. طالما مفيش تتكل على الله وتمشي على شيء. اتكل على الله يا عم. طالما انت مالكش في المواضيع ديت وما عندكش حد تجوزه له، تتكل على الله وتمشي، وانا هشوف لك عروسه بنت حلال. انت عم بدماغك ولا ايه يعني؟ اتكل على الله. انت يا عم قلت ده يا عم، ده اشكال مرزعه. ايه اللي ده بقى انت يا عم؟ اتكل على الله. هرزع لك، خلي بالك يا عم. انت كمان شوف، هقول لك كلمه واحده بس، هعمل لك حاجه بس. عملت مسحه؟ انت ليه ده دي مسحه؟ اتكل على الله. بقول لك اعمل لك بس يلا امشي بقى، اتكل على الله بدل ما رزع لك. لا يا انت يا عم، اقول لك حاجه. اوعى ايدك واحد والله، افهمك حاجه. صل على النبي. بس يا عم طب افهمك حاجه، واحد الله، واحد الله. تعالى بس عشان اقول والله افهمك حاجه يا عم. ماشي وسع افهمك حاجه، افهمك حاجه والله. بص صل على النبي، صل على النبي. هو فين اخويا؟ احنا بنهزر معاك، بنهزر. بقول ده احنا كل هزر معاك والله، بنهزر. ده كلمه خفيه برضه. طب تعالى بس كده حبيبي والله، بنهزر معاك. بص كده، بص هنا. والله انت راجل طيب وراجل محترم، راجل زي العسل. والغلط كله احنا ناخد رد فعل الناس الجميله اللي زيك الطيبه. راجل عسليه والله، يعني بنعتذر لك جدا. انا بس مش عايزك تزعل من اللي حصل. تمام، موافق بس اللي حصل ده ازاي؟ هيتزعل فيه، هيتزعل على قناه النهار. حبيبي موافق ازاي؟ حبيبي ماشي يا اخويا، حبيبي يا نجم مصر، مساء الكزبره اخويا.